انت فين؟ بقول لك ايه، زيزو بيقول لك هات الكاميرا بتاعتك صورنا. حاول علي اصلا بيصور لك. علي شغال دلوقتي. طب هشوف، هنشوف، هخلي زيزو يصور لك قبل حد انت تروح لحد الحوش ده. الهلاوه دي بيقول لها ايه الهلاوه دي على اساس اللي هو كده انا كده بتكلم انجليزي والله العظيم كويس ان انا ترجمه لها ايه التهينه دي يا ايه الهلاوه دي انجليزي يا استاذي اب هير اب هير الهلاوه الهلاوه دي عايز اصور Thank you.